سورة القيامة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. يحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانا. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر خسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. للإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه. إذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. لا بل تحبون العاجلة تذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باصرة ظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق. إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. يحسب الإنسان أن يترك سدى لم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى وجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. ليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. صدق الله العظيم.